ما توقف هيك، وعارف انه في كاميرا هون هو. ايه؟ كيف عم يعمل؟ ايه هلا عم شوف. ايوه فات لجوا اول شيء لهون، شو فوتوا لهون؟ شو في هون؟ اجى من هون. ايه ايوه ليك ليك كيف حامل السيجارة بايده شمال، ها؟ برم وجهه شوي بس. ليك كيف طقع؟ ماشي ماشي ماشي. كل يوم بياخذ 10 من المكتب. ليه ليه ليه؟ بس شوف كيف نزل، راح على اليمين على الشمال، نزل على الشمال. على الشمال. شفته؟ صور. خليني اخفف الهيدا. شوف وراه موتوسيكل مرقت طايره. GR. GR؟ GR واضحة. هي طاير هالطيران GR هيدا. ايش هيطلع نشوف كل الكاميرات. فيها نمرة على فكرة. فيها نمرة GR؟ فيها نمرة بس ما بعرف، رجع جرب رجع لشوف لورا. يعطيكم العافية. هيدي الموتوسيكل انسرقت من منطقة راس النبع الساعة 8:30 تقريبا عشية، وهي الموتوسيكل معروفة باسمها NMAX ال 2025. وحسب الكاميرات اتجهت صوب الضاحية الموتوسيكل. فمن بعد إذنكم مين ما بيتعرف على الشباب بس يعطينا معلومة عنهم أو يخبرنا عنهم عبر وينية الدولة، بس حتى نحصل على حقنا وعلى مالنا. هي وحتى أيوة. هيك الله سبحانه وتعالى يعني شغل شغل يوفقنا فيهم، لأنه مال العالم محمود مش سايب، وهيدي جايبينها على جبيننا ومكلفتنا كتير، وحارمين أطفال من لنجيبها يعني لنشتغل عليها ونيسر أمرنا.